السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بخير. النهاردة حبايبي جايه لكم فيديو جديد وروتين جديد بس من جوه المطبخ. هنقضي اليوم النهاردة في المطبخ وهنشوف هنطبخ ايه وهنغسل مع بعض ونعمل كل حاجة مع بعض في المطبخ. طبعا صحينا من النوم، اول حاجة عملناها نعلف الطيور بتاعتنا كويس لو عندنا طيور، وبعدين نطلع نشوف هنطبخ ايه في يومنا النهارده. انا هعمل لكم النهارده طاجن مكرونه بالكبده، هنعمل مع بعض ان شاء الله ونقضي اليوم كله مع بعض. يلا قبل ما ادخل بقى في الفيديو ما تنسونيش في اللايك الجميل، واللي لسه ما فعلش الجرس يفعله عشان يوصل له كل جديد، وطبعا الاشتراك يا حبايبي. اول حاجه بقى عاوزه اوريها لكم النهارده الحاجات الجميله اللي على الارض هناك دي، شايفينها؟ ما شاء الله حيوته، لازم تيجي تفتح لي المطبخ وتطلع كل حاجه وتحطها لي على الارض، وبتفتح كمان الضلفتين دول بتطلع البلاستيكيات وكل حاجه ما شاء الله. يعني ربنا يخلي يا رب ويبارك ويحفظها وتلعب براحتها، مش مشكله، المهم اللي هي تلعب وتسكت. يلا نبدأ بقى الفيديو مع بعض، نسمي الله وندخل على الوصفة بتاعتنا على طول. هنعمل طاجن مكرونة بالكبدة بس خطير. يلا نبتدي. هنا بقى يا حبايبي الكبدة بتاعتي عندي موجودة، جايبة كبدة مقطعاها شرايح كده، بحب اقطعها شرايح رفيعة. عايزة تقطعيها شرايح كده عريضة تكون رفيعة برضو عادي، عايزة تقطعها تقطعها عصافير صغيرة براحتك اللي انت عايزاه. ومعايا هنا بقى بصل مقطعه برضو جوانح صغير، ومعايا قرن فلفل حامي قطعته برضو قطع صغيرة كده. معايا بقى التوم، هرسة توم كده في الهون زي ما انتوا شايفين. اول حاجة بحب اعملها ان انا اتبل الكبدة بتاعتي كويس جدا. قبل ما اشتغل في اي حاجة لازم كده اتبلها واظبطها. بصوا بقى يا حبايبي، انا الكبده ما بحبش اغسلها، يعني بجيبها قطعه قطعه كده قالب بحاله سليم، واقطعها انا عندي جوانح، عصافيري، اي حاجه. بس انا ما بحبش اغسل الكبده خالص. بجيبها قالب كامل على بعضه، وبقوم رايحه منشفاها كويس جدا بورق المطبخ او مناديل المطبخ، وبعدين اقطعها هني واحطها بقى في الفريزر، استخدمها على طول براحتي. زي ما انتوا شايفين كده انا مقطعاها قطع رقيقه كده صغيره، بحبها كده تمام. وساعات كمان ببقى اقطعها قطع عصافيري، هنبقى برضو نعمل كل حاجه مع بعض. طيب اول حاجه بعملها ايه بقى؟ معايا هنا التوم بتاعي فرماه، انا مش هاخد كل التوم ده، انا هستعمل نصه على الكبده ونصه على الطاجن. تمام. هجيب هنزل التوم ده من المعلقه الاول. تمام كده. هاخد بقى نص التومه دي بالظبط، هاخد نصها، يعني اسيب بس حاجه بسيطه للصلصه، هسيب معلقه هي للصلصه. تمام. وهاخد الباقي كله هنا على الكبده. لازم طبعا اتبل الكبده بتاعتي قبل ما اشتغل فيها. حطيت الثوم، هحط عليها بقى بهارات كبده، بشتريها من البهارات السوريه اللي انا بعرضها على الصفحه بتاعتي، ما شاء الله بهارات كبده جميله. وهنزل كمان عليها برشه من الكزبره الناشفه، ورشه بسيطه كمان من الكمون، ما شاء الله بيخلي ريحتها حلوه وبيحوش الزفاره كمان. تمام كده. ومعايا خل، هحط بقى شوية خل كده حلوين، هو اهم حاجة في الكبدة الخل، هي اللي بتطهرها وهو اللي بيخلي الكبدة بتاعتنا تنضف وتنزل اي حاجة فيها مش كويسة. هقلب بقى كل التتبيلة الحلوة دي وامزجها كويس جدا في الكبدة بتاعتنا. ما شاء الله الخطوة دي بتبقى مهمة جدا في الكبدة، حتى لو انتي هتشوحيها في الطاسة على طول او هتعمليها في اي حاجة. التتبيلة دي بتخلي ليها طعم جميل وريحة حلوة، والخل طبعا بيحوش الزفارة اللي في الكبدة وبيظبطها خالص، والثوم كمان بيدي طعم جميل. تمام كده. معايا هنا كمان عصرة ليمونة، وبراحتك عايزة تضيفيها براحتك، عايزة تستغنى عنها مفيش مشكلة، بس برضو الليمون مطهر برضو وبينضف الكبدة معانا، لان زي ما احنا اتفقنا نحاول ان احنا ما نغسلش الكبدة خالص، لانها ما بتتغسلش اصلا. تمام. هي بتيجي
قطعيها انتي على بلانشة تكون عندك نظيفة، وطبعا تكون مخصصة بلانشة للكبدة ومخصصة بلانشة للفراخ ومخصصة بلانشة للحمة. مش كله بيتعمل على بعضه في بلانشة واحدة، لا، كل بلانشة تكون مخصصاها لحاجة. انا كاتبة يعني انا عندي البلانشة بتاعتي هي خشب، فكاتبه عليها جزئيه كاتبه عليها لحمه وجزئيه كاتبه عليها فراخ، وعندي حاجه تانية بقطع عليها الكبده. ويستحسن لو انت تجيبي البلانشه اللي هي الازاز احسن من الخشب ان شاء الله، وهبقى اشتري لي واحده، لان الخشب ممكن يدخل فيه دم او يدخل فيه حاجه، في يعني يستحسن ان هي تكون ازاز مش بلاستيك، الازاز احسن. تمام كده يا حبايبي. نرجع بقى للخطوه بتاعتنا. هنا حطيت الليمون وحطيت الخل وحطيت الثوم وحطيت كزبره ناشفه وكمون، واسيبها كده بقى مع نفسها كده شويه قبل ما اشتغل في الطاجن بتاعي. ما شاء الله الريحه طلعت اصلا من قبل ما تنزل على النار، ما شاء الله جميل كده. خلاص جهزت معايا، هسيبها بقى كده مع نفسها كده شويه، ونروح نروق المطبخ بتاعنا ده. تكون هي دبلت كده شويه مع نفسها واتبلت شويه وخدت ودت كده من التتبيله بتاعتنا. يلا تعالوا نروق المطبخ بقى ده. وهنا دخلنا بقى على الحوض بتاعنا، كان فيه اطباق بسيطة وبلاستيكية كده بسيطة وطبقين وكوبايتين. دخلت كده على السريع اروقهم، وسيبنا بقى الكبدة بتاعتنا تشرب من التتبيلة الجامدة اللي احنا تبلناها فيها. حاجة بسيطة كده على السريع. طبعا الروتين النهاردة روتين كده في المطبخ، حبيت اشاركه معاكم في المطبخ، بس ما حبيتش اطول الفيديو قوي وادخل بقى في الشقة وفي الترتيبات التانية. طبعا بنرتب الاوض وبنرتب وبنكنس الشقة كويس جدا، بس انا حبيت اقضي معاكم اليوم ده في المطبخ بس. وطبعا كل يوم عندنا طبيخ وعندنا مواعين بتتغسل كل يوم، فطبعا لازم نقوم كده نشتغل كويس ونعمل اللي علينا، ونشتغل ونعمل اللي علينا في بيتنا، بحيث ان اولادنا طبعا يكونوا مبسوطين وياكلوا، والبيت يبقى متنضف لأي ضيف جالك فجأة، تبقى حاجتنا يعني متروقة وجميلة. بغسل بقى المواعين كده على السريع. ودي ازازة كاتشب، انا بشتري الكاتشب سايب وبحطها فيها، الكاتشب اللي انا بعرضه على الصفحة. طبعا ناس كتير خدته وجربته، فالازازة دي ازاز بحب احط فيها الكاتشب، احسن طبعا من البلاستيك وصحية. دايما الازاز بيبقى صحي في اي حاجة، سواء هنشرب منه مية او هنخزن فيه اي حاجة حتى في الفريزر. فانا بحب استعمل اي حاجة عندي ازاز اعين فيها اي حاجة مثلا في الفريزر، او حتى اعين فيها كاتشب زي ما انتوا شايفين كده معايا. خلصنا الحوض وروقناه وظبطناه، نروح بقى على الاكله بتاعتنا تاني. وكده خلاص شطبنا المواعين وخلصنا كل حاجه. يلا ندخل نشوف هنشتغل في الطاجن بتاعنا ازاي. الكبده خلاص سايبينها متبله زي ما احنا قلنا في التتبيله بتاعتها. جبنا طاسه على النار، هنحط فيها مكعبين من الزبده وهنحط فيها شويه زيت علشان نعمل اول حاجه طشه حلوه كده للكبده بتاعتنا زي ما هتشوفوا معايا. تمام كده. نحاول ان احنا نزود يعني كمية المادة الدهنية في الطاجن بتاعنا ده عشان يطلع حلو. فمعلش بقى بزوده بس كمية بسيطة، بس انا بستعمل زبدة طبعا بتبقى حلوة ومبقاش فيها دهون كتير يعني. هننزل بشوية من الزيت علشان الزبدة بتاعتنا ما تتحرقش، وكده تمام. لو انت عندك سمنة نباتي او سمنة بلدي هتبقى 100. تمام كده. هنسيب بقى الزبدة بتاعتنا تسيح كويس جدا وتسخن كويس جدا.
كده خلاص الزبده بتاعتي سخنت، هنزل عليها بالكبده على طول. لازم نسمع الصوت ده علشان الكبده بتاعتنا ما تنزلش ميتها على النار، وطبعا على نار عاليه. الكبده تتحط على نار عاليه بعد ما الزيت بتاعنا يسخن كويس جدا، او السمنه اللي احنا حاطينها او الزبده ايا كان انت حاطه ايه، لازم تسخن كويس جدا. وننزل ب الكبده بتاعتنا كده. العين بتاعتي دي هاديه بقى، هنقلها على العين العاليه هنا علشان ما تنزلش ميه كتير وتبقى حلوه معايا. هنا ما شاء الله العين عاليه، فهتشتغل معايا بسرعه، وكمان ما تنزلش الميه. كده خلاص بقى هسيبها كده، مش هقلبها ولا هاجي ناحيتها خالص، هسيبها كده مع نفسها شويه وبتاع 5 دقايق كده واقلبها على الناحيه التانية. تعالوا بقى نروح نفرم الطماطم اللي هنجهزها للطاجن بتاعنا. هنا بقى هدي للكبده بتاعتي تقليبه حلوه. شايفين ما شاء الله الريحه بجد يا بنات تحفه، الريحه تحفه. التتبيله اللي احنا عملناها الاول دي بتخلي الكبده ريحتها جامده، وزي ما انتوا شايفين ما نزلتش ميه علشان نزلت في زيت سخن وعلى نار عاليه. ما شاء الله جميله. هنا بقى هنزل عليها على طول دي بالظبط نص بصلايه مقطعاها جوانح وقرن فلفل حامي. هنزل بيهم على طول كده ونديلهم تقليبه حلوه كده مع بعض. ما حبيتش اكتر في البصل لان هو هيبقى طاجن، علشان البصل ما يبقاش ظاهر قوي في الطاجن بتاعك. لو انت عايزه تستغنى عن البصل في الخطوه دي عادي مش مشكله، بس الفلفل طبعا بيديلها طعم جميل جدا. تمام كده. كده خلاص الكبده بتاعتي بقى تعتبر كده دخلت على نص سوا. هغطي عليها بقى واسيبها، وههدي النار حاجه بسيطه، مش ههدي النار قوي، وهغطي عليها واسيبها وندخل على الصلصه بتاعتنا بتاعه الطاجن. هغطي عليها اهو واسيبها بقى مع نفسها ونروح نجهز الصلصه بتاعتنا. حطيت حله على النار وهنزل بشويه من الزيت وهنزل بمعلقه الثوم اللي احنا سايبينها اهو. جربوا الطاجن ده يا حبايبي على طريقتي، بجد هتاكلوا احلى طاجن مكرونه بالكبده النهارده. وبألف هنا يا رب اللي بيتفرج معايا، وبألف هنا للي هياكل. خلاص كده حطيت التومه بتاعتي، معلقه من التوم المهروس، وهنزل عليهم على طول بمعلقه من الكزبره الناشفه كده. بجد ريحه تحفه، ريحه التوم مع الكزبره الناشفه خطيره. خلاص كده ما نحمرش التومه بتاعتنا وننزل عليها بالطماطم على طول. تمام كده يا حبايبي، نزلت بالطماطم بتاعتنا. الكبده بقى بتاعتنا عايزين نبص عليها برضو ما ننساهاش. انا كده بقى هطفي عليها، هي كده خلاص نزلت كل الميه اللي فيها وبقت تمام وشربتها وخلاص كده تمام قوي. هسيبها بقى لغايه ما الصلصه بتاعتنا تتسبك. حطينا الثوم وحطينا معلقه كزبره ناشفه ونزلنا بالطماطم على طول. معايا بقى مكعبين من الماجي، لو انت عايزه تستغنى عنهم براحتك مفيش مشكله، بس الماجي بيدي طعم حلو للاكله وبيعزز كده الطعم بتاعنا. عايزه تحطي مكعب واحد براحتك، 2 براحتك.
انا ضفت 2 مكعبين اهو من الماجي، وكمان هننزل ب رشة ملح بقى بسيطة جدا، لان احنا طبعا حاطين ماجي والماجي بيبقى يعني مملح، فرشة ملح بسيطة خالص كده عشان تظبط الاكلة بتاعتنا. وهنزل كمان برشة من الكمون، ورشة من الفلفل الاسود، ورشة من ال7 بهارات. على طول دي البهارات اللي انا بستعملها في اي اكل عندي، ما بحبش اكتر في البهارات علشان البهارات الكتيرة يعني بصراحة بتغطي على طعم الاكل بتاعنا. ونزلت كمان برشة بابريكا كده عشان تدي لون حلو للصلصة بتاعتي. واخر حاجة بضيفها معلقة من السكر، زي ما احنا متفقين طالما في صلصة يبقى لازم على طول نحط معلقة من السكر، بتظبط الحموضة بتاعت الصلصة، وكمان بتديلها طعم حلو كده. جربوها يا بنات، معلقة سكر اهي صغيرة. تمام كده. هسيب بقى الطماطم بتاعتي تتسبك كويس جدا على النار، ولما تتسبك وتبقى حلوة هنرجع تاني واوريها لكم مع بعض. اما تكون بقى هي اتسبكت كده لوحدها، نروح نروق الحوض بتاعنا ونعين الخلاط ونعين كل حاجة في مكانها. ما نفضلش واقفين كده قصاد الطبخة بتاعتنا وننسى الدنيا حوالينا، لا طبعا تروحي تظبطي الشقة. وهنروق المطبخ كده مع بعض برضو، بما ان هو اليوم النهاردة كله في المطبخ، فهشارك معاكم اليوم كله في المطبخ. يلا نروح نظبط الدنيا بقى. ناخد ده وده على الحوض كده، الحاجة اللي خلاص خلصت ناخدها هلا بلا كده على الحوض. ومعانا الزبدة بتاعتنا نحطها في التلاجة، ونظبط كل حاجة كده. ومعايا هنا دي على الزبالة على طول، وده الطاجن اللي هنشتغل فيه. وازازة الخل دي تروح مكانها، وازازة الزيت دي كمان تروح مكانها، والبهارات الجميلة دي كمان تروح مكانها. معايا هنا البهارات دي انا بحطها فوق في الدرج هنا فوق كده، كل حاجة تبقى مكانها. وايدينا على طول في المطبخ يا بنات كده ونروقه على طول. تمام كده. هبقى اعمل لكم جولة ان شاء الله في المطبخ عندي كده. خلاص طبعا انتوا عارفين ان انا لازم اغسل الرخامة اللي انا شغالة عليها، بس لازم امسح كده اي حاجة تكون وقعت وانا شغالة على طول كده. ايدينا في المطبخ واحنا شغالين بيبقى نضيف معانا على طول. خلاص كده. يلا بقى مفيش حاجة، هو الخلاط هنمسحه ونروق عليه، والشفشق اللي احنا عملنا فيه الطماطم هروق كل ده. يلا وارجع لكم تاني. وكده خلاص روقنا المطبخ وروقنا الحوض وعنا الخلاط في مكانه، وسيبنا الشفشق يصفي براحته. يلا تعالوا بقى نشوف الطماطم بتاعتنا اخبارها ايه. ما شاء الله بتتسبك اهي على النار، والطاجن بتاعنا موجود. وانا استعملت كيس مكرونه حوا، كيس واحد بس. لو انت بقى عايزه تزودي الكميه تزودي يعني انا عامله نص كيلو كبده، انت ممكن تعملي كيلو كبده وتعملي كيسين مكرونه، وتعملي بقى طاجنين. ومش لازم برضو تعملي في طاجن، لا ممكن تعملي في بايركس او تعملي في صينيه ألمونيا براحتك خالص، بس يستحسن اللي هي تكون لها ارتفاع كده علشان لما نيجي نقلب الطاجن ينزل معانا مظبوط. تمام كده. هسيب بقى الطماطم بتاعتي كده تتسبك براحتها، ونروح نشوف بقى ايه اي حاجه تانية ورانا نعملها. يلا بقى علشان نجهز الطاجن بتاعنا.
انا خلاص شلت الصلصه بتاعتي من على النار. انا بحبها تكون كده، ما تكونش مسبكه قوي يعني، لا تكون لسه فيها صوص كده. تمام. هنعمل ايه بقى؟ جبنا الطاجن بتاعنا وندهنه بقطعه من الزبده او نقطه زيت بسيطه كده وتلفيها فيه، بس انا حبيت ادهنه بقطعه من الزبده كده على السريع، علشان اما نيجي نقلب الطاجن بتاعنا يتقلب معانا بكل سهوله ومفيش حاجه تلزق فيه. وطبعا انا في الوقت ده قبل ما اجهز كل ده، قبل ما اجهز الطاجن، شغلت الفرن بتاعي على درجه عاليه علشان يسخن كويس جدا. هندهن بقى الطاجن بتاعنا كويس كده، بيدخل الفرن عادي. لو انت عندك زي ما قلتلك طقم بايركس بيدخل الفرن عادي استعمليه. خلاص كده دهنا الطاجن بتاعنا كويس جدا. هنعمل ايه بقى؟ هنجيب الكبده بتاعتنا. اول حاجه هنحطها معانا وهي الكبده. ما شاء الله شايفين شكلها تحفه والريحه بقى جنان. هنزل بقى بالكبده بتاعتي، كانت سخنه فجبت قماشه علشان اشتلها بيها. هنزل كلها كده في الطاجن بتاعي المحترم ده. تمام كده. هنوزعها كويس، هوزعها كويس في الطاجن. احلى طاجن مكرونه بالكبده، احسن كمان من بتاع المطاعم. بدل ما تروحي المطعم وتطلبي طاجن كشري بمكرونه بالفراخ او طاجن كشري مكرونه باللحمه او بالكبده، عملناه في بيتنا بطريقه مضمونه وصحيه وما خدش مني وقت خالص. وبتحطي كل حاجه انت بتبقي عارفاها ومتاكده منها. تمام كده. هعمل ايه بقى دلوقتي؟ هنزل بالمكرونه بتاعتي. وزي ما قلت لكم يا بنات، تحاولوا ان انتوا تختاروا نوع كويس للمكرونه، لان المكرونه لما بيبقى نوعها كويس بتظبط في الاكله دي. بلاش نجيب مكرونه تكون وحشه او سايبه او مثلا بتاعه التموين، فبلاش. لكن النوع الحوا ده بيبقى جميل جدا. هعمل ايه بقى دلوقتي؟ هنزل بالطماطم بتاعتي. بسم الله. هنزل بالطماطم كلها كده. ما شاء الله الريحه بجد جامده. تمام. خلاص نزلنا بالطماطم بتاعتنا. هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ هنجيب ميه مغليه على النار او في الكتل ونزود بيها الطاجن بتاعنا. بسم الله. واقول لكم كمان انا بحطها الميه لغايه فين. نهز الطاجن بتاعنا كده علشان الميه تنزل تحت كويس جدا. بصوا بقى يا بنات، شايفين المكرونه باينه اهي، حاجه بسيطه من الطاجن بس البخار بيجي على الكاميرا، فهحاول ابعدها شويه كده. المكرونه باينه اهي. تمام. هزودها بس شويه ميه صغيرين علشان اضمن ان المكرونه بتاعتي تستوى وتبقى حلوه كده معايا. اهو يا بنات هضيف شويه من الميه المغليه برضو بس كده. المكرونه بتاعتنا تبقى باينه كده زي ما انتوا شايفين. ماشي. خلاص هو كده الطاجن بتاعي جهز وبقى تمام. هعمل ايه بقى؟ معايا هنا ورق زبده وهلفه بورق قصدير. لو انت عايزه ما تستعمليش ورق زبده براحتك وتستعملي الورق القصدير على طول، بس يستحسن ان انت تحطي ورقه من الزبده كده الاول علشان الاكل الورق القصدير ما هوش صحي على الاكل يا بنات، فناخد بالنا برضو من نقطه زي دي. معايا هنا ورقه تانية علشان دي كانت اخر حاجه في اللفه، فهقفله كويس جدا وندخله الفرن على درجه حراره 200. احنا طبعا سخنا الفرن زي ما احنا متفقين
هحط الطاجن بتاعي على الرف الوسطاني على درجة حرارة 200 وهسيبه بالظبط نص ساعة. نص ساعة يا بنات وطلعيه هتاكلي احلى طاجن كبدة ان شاء الله. هدخله الفرن بقى وهطلعه واوريهولكوا برضو، استنوني. وهنا خلاص الطاجن بتاعنا الجميل طلع من الفرن، ما شاء الله شكله تحفة والريحة كمان جنان. وهنا كمان المكرونة بتاعتنا استوت ودايبة دوب، ما شاء الله مستوية على الاخر وجميلة. لو انت بتحبي المكرونة بتاعتك تكون شدة شوية قللي المية اللي احنا حطيناها، لكن لما بتبقى دايبة كده ومستوية بتبقى جميلة. هنا بقى بسيبه متغطي شوية بعد ما طلع من الفرن، لسه طالع حالا. بسيبه بقى كده يتغطى شوية حلوين علشان يشرب الصوص بتاعه اللي فيه ويبقى حلو. بس برضو كنت مستعجلة، خدته على طول، سبته بتاع 5 دقايق وخدته عشان اقلبه في الطبق بتاعنا. هنا وانا بقلبه بقى بسم الله الرحمن الرحيم، كنت خايفة بصراحة عاود يقع مني بس الحمد لله. هنا بقى ما شاء الله قلبته الصوص، شايفين الصوص الجميل اللي بدأ ينزل ده؟ ما شاء الله الصوص التحفة ده جميل جدا، هو اللي كان مخلي طبق الطاجن بتاعنا خطير. لو ان زي ما قلتلك لو انت بتحبي الصوص ده يبقى قليل قللي المية او سيبيه كده، بصراحة بيخلي طعمه تحفة. جربوا طاجن المكرونة بالكبدة ده زي ما انا عملته كده، بجد هتاكلوا احلى طاجن مكرونة بالكبدة، خطير، طعم جنان والريحة كمان تحفة. اتمنى الفيديو بتاعي يكون عجبكم، ما تنسونيش يا حبايبي في اللايك والشير، واللي ما اشتركش في قناتي يشترك ويفعل الجرس عشان يوصله كل جديد. اسيبكم بقى في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.